عسلامة. عسلامة. لاباس عليك مدام؟ الحمد لله الحمد لله. اش تعمل في حياتك؟ هاني انا retraitée retraitée. ايوا. موضوعنا علاش كي يبداو الحمات والكن متفاهمين الناس تستغرب في العلاقة هذه؟ والله باش نقول لك انت ولا شوف، انا مع كنتي بنتي، ما عنديش اختيار ما بين بنتي وكنتي. شو تدخل لي هي عندها امها وتحسبني انا امها، وانا كاني بنتي، ما عنديش فرق ما بين كنتي وبنتي. donc ما نجمش نعتبرها ك étrangère puisque هي حبت ولدي ومثلا normal باش نحسبها كيما بنتي. ماكش كالحمات الصعيبه مع كنتك؟ والله انا من الحموات نقول شو، قد ما تخلي ال couple براحته قد ما خير. كان عينهم بيا نهار النصيحة يدقوا عليا، حاجتهم بيا في مشكل je suis là، لكن هما لاباس عليهم ربي يهنيهم، فهمت؟ ما نحبش انا ما ندخلش في شؤونهم باش نجم، كان هما حاجتهم بيا je suis là، ديما انا امها وامه، فهمت؟ وممكن امها هي اكثر، خاطر فهمت انا هكا نخمم. انت من النوع اللي تختار كنتك ولا تخلي ولدك يختار على كيفه؟ خلي ولدي يختار، خلي ولدي يختار حياته. ما تدخل نعطيه avis صغير ما نجمش نحكم هكاك، هو اختيار، هو باش ياخذ الطفلة ولا المراة، donc ما راش علاش انا نحكم عليه باش انا نختار له. ايش قولك في الامهات اللي يختاروا معناها يجيها ولدها يقول لها راني عندي سنين مع طفله ونحبها وتحبني، تجي هي تقول له لا وباش ناخذ فلانه؟ شو نقول لك، والله souvent مع اذا كان الام، اذا كان هو اختارها وعنده سنين معاها ويعرفها. انا بالتجربة نتاعي ولدي جاني قال لي هكذا ونحب وندير شنو، bon المحالة ما عرفيش برشا، مشيت معاه قلت له حاجة اخترتها عجبتك هذاك هو، لكن fin de compte quand même غلطنا. انا في ساعات نقول كان ممكن عطيت انا avis ولا قلت له استنى شويه، ولا قلت له شوية استنى شويه، ما قلتلوش، مش ما قلتلوش، اما هو تسرع، finalement فشلت العلاقه. فيش غلطت بالضبط؟ en fin de compte شفت ساعات بعض النساء كي تعطيها برشا تاخذ اكثر من اللي تتصور، الراجل ولا كيش معاها، فهمت؟ وهذاك الخايب. خلي قدر الراجل، خليه له مثلا ما عرفتش انا، هو اعطيك قدرك، اعطيك امورك، اعطيك فلوسك، اعطيك كل شيء، ما تزيدش عليه انت، يعني ما تكثرش، فهمت؟ انا هذاك هو اللي ما نقول اختيار. ساعات تحب تعطي راي mais تخاف تغلط انت بيدك يعني. تخاف تحس روحك تدخلت. تدخلت voilà، وانا ما تدخلتش وخليته اختار، لكن voilà la relation طلعت على غالب، معناتها واحد على غالب واحد ايش باش يقول. ديما كي يقعد العبد الام الوالدين ديما يقعدوا كيما يحس روحه كاين يعمل ذنب، est-ce que كان عطيت رايي وكان قلت له ليه وكان فهمت. كان ما عطيتش تقول يا ليتني عطيت رايي. من طبعي ما نجمش ولدي يختار وحده ونقول له لا، c'est sa vie، حياته مش حياته. في انهي حاله تقول له لا؟ والله في اي حاله نقول له لا. انا ما نحبش ظلم المراة، انا ما نحبش ولدي مثلا انا نعرف ولدي باهي مع المراة en général، متربي déjà هكاك، ما شافش بوه يعنف في امه ولا حاجة شفنا. donc في اي حاله نقول لا. وقت اللي نشوف نعرف ولدي ما يوصلهاش، وقت اللي نشوف ولدي مثلا عنف مرته، لا هو يخرج قبلها هي، فهمت؟ نختارها هي وهو يخرج، فهمت؟ في انهي حاله انت تقول لولدك هذيك ما تاخوهاش؟ هذيك والله شو نقول لك، صعيب شوية باش نقول في حاله وقت اللي نشوف vraiment ما نشوف اللي ما تساعدوش. في كل شيء quoi، في حالات ما نعرفش انا، في وثيقتها، في اخلاقها مع في مثلا نشوفها طيح قدره قدامي par exemple، لا نقول له انا شنو باش تاخذ، فهمت؟ الاخلاق زاد عندها قيمتها، التربيه. انت كحمات صحيح معناها يقولوا الحمات توصل تغير من كنتها؟ الحقيقة راهو مش عيبره. والله شوف، في حالات بالضد، نقول لك بالضد، انا كنتي اعطيتها plus que اللي تتصور، فهمت؟ معناتها au contraire، بالضد ساعة، معناتها عطيتها باش هي حتى في niveau لبستها. انا نمشي نسافر، نمشي لامريكا، نمشي ل l'Europe، كل شيء، donc انا نجيب لكنتي باش هي ت séduit mon fils، نجيب لها حاجات، نجيب لها روب، نجيب لها ما شنو نجيب لها، معناتها ما عنديش علاش نغير. انا شبعانه، ما شبعانه من الدنيا، ما جاتنيش في حاجة باش نغير. مش تغير. ولدي يقدرني برشا، au point اللي يقدرني ما خلينيش باش نغير منها، من غير من كده. مش الغير، مش النوع هذاك نتاع الغيره، الغيرة الطبيعيه، عرفت، نتاع ولدك عرس ولا يحب امراة اخرى بخلاف امه، فهمت؟ حاجات هكا. شفت، من tellement نحب ولدي، انا tellement نحب ولدي ما نجمش نغير من والله ما راش ام تغير من كنتها وكل اللي يحبها. نحس روحي اذا كان هو حبها بدرجة اللي مش نعرفوا اللي مش باش ينساني، mais حبها بدرجة كبيره، pourquoi pas؟ au contraire، نحب ولدي heureux، tellement نحب ولدي، نحبه مع كل مرة هذيك يحبها حب كبير، فرحانة معاها، donc ما نوراش علاش نغير. بالضد، وقت اللي يشوف ولدي malheureux وماهوش معناتها مش معتبرته ولا امور هكا ولا هكا، غاديك بالحق نحس. اما يحبها حب كبير، لا، بالضد ما نغيرش، قول يا ربي هتهنيهم ان شاء الله، ربي يدوم نعمتهم، النعمة هذه والله. ممكن خاطرك انت déjà عشت التجربة مع ابوه. اي، خاطر bon انا الحق الحمد لله يا ربي يرحم والديه المرحوم، ما عندي ما نرحم عليه، و d'ailleurs il est mort en 2012، je suis là quoi، انا je suis une veuve فرحانة بولادي ولاد ولادي، فهمت؟ اما نحب ولدي heureux الحق، ولدي ولا بنتي كيف كيف، حتى راجل بنتي la même chose، كيف ما ولدي مع مرته نحبه فرحان، كيما بنتي مع راجلها. انا بنتي elle est mariée à un américain، فهمت؟ وين مشيت لامريكا وانا j'ai dit OK كي شفت الراجل وكل شيء، ما معناتها ما راجل بنتك. ما قلقنيش، هو يحبني كما، فهمت؟ هكا هذاك هو. ما فما واحد يشوف ولده فرحان مع مرته ودرجة واحد ويقول oh non، هذولي كنت تحب ولدك حب كبير، حب اعمى، ولاده يحب، تعرف لو نهار تجيب صغار تعرف، تولي انت تقولوا يا ربي يا الحمد لله، يا ربي الحمد لله، معناتها الاختيار نتاعنا كان باهي وهو اللي mon fils il est heureux، فهمت؟ هذاك هو. انا ما نجمش نغير من كنتي، au contraire، voilà هاي.